حول القرب، وزينب تصيح: اشربوا يا بنات علي وفاطمة، اشربوا يا نساء، امامكم درب طويل. كل واحدة تقول: شلون اشرب يا عم الحسين قتل عطشان؟ ايصيح: يا عم ما اريد ماي. بالله تأملوني اخواني، سوى زينب، يقولوا زينب تحمل القربة وهم يدورون، تمسك لها طفلة، تمسك طفلة وتفتح القربة تريد تشربها، أم الطفلة من الجهة الثانية من الدائرة، هاي الطفلة ترفع راسها إلى أمها، وإذا الأم تسوي لها: لا لا تشربين، لا تشربين. اشربي نور عيني، انت ما عليك من امك بنيه، اشربي نور عيني. تقول: لا يا عم ما اريد الماي، امي اخبرتني بان عمي الحسين مات عطشان. تمسك طفل كذلك، واذا بزينب رمت القربه على الارض، صاحت: خويا ما نتحيرت، خويا بيتاما حسين، حسين يا حسين. يلا عريس صوتك وياي: يا خويا مالي حيل، مالي حيل فارقة، حسين يا أخي غيبة يا خويا، وقعدتناك وقول انسافري ويومين يسدى. صيح صيح: حسين. خلت القربة على الأرض، دخلت للإمام زين العابدين، ها مسجى ما يدري، شاف العمة جاية متغيرة اللون، عمة ما دهاك نور عيني، سنديني. سندته، قالت: يا عم إن الخطبة فضي، ما الخبر؟ قالت: جاءوا بقرب الماء. قال عم شرب الأطفال ماء، أمامكم درب طويل، خل النساء الحوامل تشرب، أنت يا عم ساعديهم. قالت: يا أبون. قال: أنت عم مسؤولة، أنا عليل، امسك الطفلة شربيها. قالت: فعلت، ما يشربون، شو سوي، تحيرت والله بيتامكم. إخواني أعزائي، صار الإمام يبكي بكاء عاري دموعه على خده. قال عم زينب: نعم يا ابن أخي. قال: إذا يأبون أنا عندي حل، بقي حل واحد، اعطيني حل، اتحيرت باليتامى. قال عم أتصنعين؟ قالت: بلى، أنت إمام مفروض الطاعة. قال عم لكن الأمر صعب على قلبك. قالت: أفعل، ما أصنع؟ قال عما إذا أردت النساء والأطفال يشربون، فاشرب الماء قبلهم وأمامهم، وكأنها صاعقة نزلت على صدرها، لطمت صاحت: وحسينا. الصاحة يتني: حرمت الماي بعد لا شربت، والله لا شربت، انش بيد على خويا العايف اخته. امتثال لامر الامام، طلعت والاطفال ينظرون. اخواني، حملت القربة زينب، قربتها لفمها، انتفضت يدها. ما تشرب زينب، انتفضت يدها، وقعت القربة على الماء. حاش أذوق الماء، حاش. يقول: بينما هم كذلك، وإذا بطفلة تشق الصفوف، أخذت القربة وضعتها على صدرها، الكل ينظر: من هذه الطفلة؟ وإذا بها سكينة ابنة الحسين. صاروا يتهامسون الأطفال: إحنا ما نشرب ماي، وسكينة بنت الحسين تشرب. وضعتها على صدرها، وإذا هي تهرول إلى المغركة. صاحت زينب: إلى أين سكينة؟ إلى أين يا غمة؟ والكل خلفها، صارت تشق الصفوف،
تتخطى الأجساد وصلت إلى جسد الحسين جثة بلا راب. صيح وياي صيح وياي حسين يا حسين حسين. سوت سكينة سوت فتحت القربة أراقت ماءها على نحر الحسين وإذا الدماء تسيل من نحره الشريف صاحت بويا يا أبو علي يا أبو والله يا أبوي هذا الماء ليك الساح جبته قل لي شلون يا عطشان عفته وكاس الموت بدال الماء ذقته. وإذا الحسين يتحرك يخاطب زينب يا زينب ما أحب سكنة تجيني اتعاين حالتي ويذوبها ونيني يا زينب أنا ما أقدر أصد الغاب عيني. سووا نياحة عند الجسد وإذا الصوت ختاما ردي الخيمة قالت الخيمة حرقوا ردي الخيمة قالت خيمة حرقوا ماري سكينة قالت سكينة سلبوها باري الحرم قالت حريمك ضيعوا وما حد بقى منكم بعيد يحمي الصيا. صحيت يا حسين ما كنكم حجبتوني بالخدو واليوم رحتوا والحرايم تاهت بالبرو يا ليت ساخت كربلا ولا كان عا ولا خيامي ومن غلي وظلت خليه. أحمى الضائعات